السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبتي في وصفة جديدة من أقوى الوصفات التقليدية الناجحة والمجربة. علاج طبيعي فعال 100% للسعال، الكحة، آلام الرأس، الحمى، ارتفاع درجة الحرارة، ضيق التنفس والسعال الشديد المرافق لنزلات البرد الشديدة. قبل أن نشرح الوصفة وكالعادة، أتمنى منكم حبيباتي الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصفتنا لليوم أحبتي وصفة تقليدية 100% بدون أضرار جانبية، تعمل على تنظيف الجهاز التنفسي والتخلص بصفة نهائية من نزلات البرد الإنفلونزا، وكذلك تخلصكم بصفة نهائية من الحمى المرافقة لنزلة البرد وكذلك للرجفة الشديدة، بمكونات طبيعية 100%. أول مكون سوف نحتاج أحبتي إلى أوراق الزيتون. أوراق الزيتون، هذه الأوراق المباركة سبحان الله، والتي تعمل بشكل كبير جدا على تحسين الدورة الدموية، تحسين عمل القلب، محاربة الالتهابات، الفيروسات، الفطريات، وكذلك تعمل بشكل كبير جدا على خفض السكري من النمط الثاني أو الدرجة الثانية، خفض ضغط الدم المرتفع، وكذلك تعمل على تخليصكم من الحمى المرافقة لدرجة الحرارة المرتفعة، كما وأنها تعتبر من أقوى مضادات الأكسدة. نحتاج كذلك إلى المكون الثاني، وهو مكون فعال جدا ينصح به العديد من الخبراء، خاصة أنه يعتبر مكون رائع جدا: حبوب القزبرة أو الكزبرة. تعتبر أحبتي القزبرة رائعة جدا في تنظيف الشعب الهوائية، التخلص من آلام الصدر، الحمى، نزلات البرد، طرد البلغم، خاصة للأطفال الصغار، للمسنين، ولمختلف الأعمار، كما وأنه يعمل على تخليصكم من نزلات البرد. وهذه الوصفة أحبتي فهي مفيدة جدا وصحية لمرضى السكري ولكل من يعاني من ارتفاع ضغط الدم. هنا أحبتي بالنسبة لهذين المكونين، أوراق الزيتون وكذلك القزبرة، فهي فعالة جدا لدرجة كبيرة، كما وأنها تعتبر مكملة لبعضها البعض. سواء أوراق الزيتون أو كذلك حبوب القزبرة، فلها دور فعال جدا في قتل الفيروسات، تنظيف الجهاز التنفسي، التخلص من الكحة، من السعال، طرد البلغم، نزلات البرد. كذلك فهي مفيدة وصحية لمرضى السكري ولمرضى ارتفاع الدم، وكذلك لكل من يعاني من الكوليسترول أو ارتفاع الكوليسترول. وصفة ممتازة جدا، بالإضافة إلى أنها تعمل على العناية بالجهاز الهضمي بشكل كبير جدا. أوراق الزيتون، هذه الأوراق المباركة سبحان الله والمفيدة جدا، ولها دور كبير جدا في العناية بالجسم بصفة عامة، يعني تعمل كذلك على علاج العديد والعديد من الأمراض، كما وأنها مفيدة للغاية لمختلف الفئات العمرية: حوامل، مرضعات، نساء، رجال، شيوخ، أطفال صغار. وصفة بدون أضرار جانبية. بالنسبة للطريقة أحبتي، نحتاج إلى حبوب القزبرة، نقوم بطحنها أو دقها في المهراز، ومن الضروري أن تبقى خشنة بعض الشيء. أما بالنسبة لأوراق الزيتون، فنقوم أحبتي بغسلها مسبقا، ثم أقوم بأخذ من 5 إلى 7 حبات من أوراق الزيتون، ثم أقوم بوضعهم في كأس زجاجية نظيفة معقمة، وإضافة الماء الساخن لدرجة الغليان. بإمكانكم كذلك أحبتي إذا كنتم مستعجلين في تحضير الوصفة، فبإمكانكم كذلك أخذ هذه الكمية ووضعها في قدر أو وعاء، ووضعها على نار هادئة إلى أن تصل إلى مرحلة الغليان. ومن الضروري وضع غطاء من أجل الاحتفاظ بجميع المنافع والزيوت الطيارة.
بالنسبة لوصفتنا لليوم، نقوم أحبتي بأخذ هذه الكأس بعد إضافة الماء الساخن وتركها إلى أن تصبح دافئة من ساعة إلى ساعة ونصف، ثم نقوم أحبتي بشرب هذه الكأس، سواء كما قلت لكم كنتم تعانون من نزلات البرد، من الحمى، من الرجفة، من سيلان الأنف، من البلغم، ما عليكم إلا القيام بشرب هذه الكأس المعجزة بدون عسل، بدون سكر، بدون إضافات، ثم تخلدون إلى النوم. بمجرد شربها تقومون أحبتي بالذهاب إلى النوم مباشرة ووضع غطاء ساخن من أجل التعرق. وكالعادة أحبتي من الضروري المداومة عليها على الأقل 3 أيام من أجل التخلص من جميع تلك الأعراض. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم، كالعادة من أقوى الوصفات الطبيعية التقليدية الناجحة المجربة والمضمونة للتخلص من نزلات البرد المرافقة للسعال، للكحة، آلام الرأس، ضيق التنفس، الرعشة، وارتفاع درجة الحرارة، بالإضافة إلى طرد البلغم بطريقة صحية وآمنة. لا تنسوا وضع لايك للفيديو ومشاركة الوصفة مع كل من هو في حاجة إليها. دمتم في حفظ الله ورعايته، إلى اللقاء.